Toujours du bonheur dans l'air pour ceux qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas. De Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris dans tes bras. Bonjour mes chers amis, comment ça va? Voilà, il y a pas mal de jours qu'on ne s'est pas rencontrés. Aujourd'hui alors nous avons la leçon 20. مساء الخير يا أصدقائي، بقالنا كام يوم ما تقابلناش. النهارده إن شاء الله عندنا درس 20. Alors, nous allons continuer les signes de ponctuation. Ensuite, nous allons attaquer notre leçon d'aujourd'hui. Alors, pour les signes de ponctuation, nous avons d'abord les parenthèses. دول عشان العلامات اللي هي بتبقى موجودة في أي تكست. عندنا النهاردة القوسين. Alors, les parenthèses indiquent une phrase ou une réflexion accessoire. معنى ايه القوسين؟ القوسين دي جملة او انا عايزة اقول ملحوظة زيادة كده اضافية، عايزة افهم فيها حاجة. اوكي، فدي ريفليكسيون، يعني ملحوظة او عايزة اقول حاجة للجمهور بين قوسين، مطلعهمش من القصة يعني. exemple: on annonça et chacun s'en doutait. اعلنوا وكل واحد كان شاكك في الاعلان ده، يعني que le vainqueur ne viendrait pas، انه الشخص اللي هو كسب مش هيجي. اوكي، يعني المنتصر مش هيجي، كانوا بيقولوا كده، وكل واحد كان هيجي مش هيجي، فدي بين قوسين. نيجي اللي وراها لجيمي. لجيمي دولت بيبقوا 2 بقى، مش عارفة اسمهم ايه بالعربي، سوري، هما مرسومين عندكم. دولت بنستعملهم في ايه؟ se mettre au commencement et à la fin d'une citation. يعني دولت بنحطهم في أول وآخر السيتاسيون. يعني احنا لو عايزين نقول مجموعة أشياء، أنا عايزاك تشتري لي كذا وكذا وكذا، سيتاسيون. فيعني أنا بذكر أشياء ورا بعض، بحطها في الأول وفي الآخر. ou de la reproduction exacte des paroles de quelqu'un، أو لو أنا بوصل الكلام بالظبط بتاع شخص، يعني مش بقول مثلا فلان قال إنه جاي، لا، فلان قال، بفتح القوسين دول اللي هو الجيميه وبقول الكلام بتاعه بالظبط زي ما هو قاله. exemple: venez me voir demain dit-il، تعالوا شوفوني بكرة، هو قال كده. طبعا كالمعتاد في الباج دي احنا بنحط اللينك بتاع القناة عشان لو حد حابب يرجع لأي فيديو كنا عرضناه قبل كده، عشان يقدر يستمر وحاسس انه فاهم كل حاجة ومرتاح. Alors, nous attaquons à présent notre leçon d'aujourd'hui. دلوقتي احنا هنبتدي الدرس بتاع النهاردة. Nous avons commencé avant ça depuis quelques leçons la conjugaison. احنا ابتدينا قبل كده من كام درس اللي هي الأفعال. أخذنا، nous avons attaqué les auxiliaires avoir et être, et ensuite nous avons aussi attaqué les verbes du premier groupe. احنا قبل كده أخذنا auxiliaire avoir و être، أخذنا الفربات بتاع البروميer groupe. Alors aujourd'hui nous aurons les verbes du deuxième groupe. هيكون عندنا الفربات بتاعت deuxième groupe. Bien sûr, le premier groupe se termine par ER et le deuxième par IR, comme le montre le tableau qui est devant nous.
طبعا الفيربات اللي هي البرومي جروب بتخلص ب ER، والفيربات اللي هي دوزيام جروب بتخلص ب ER زي ما هو واضح على التابلو اللي قدامنا. ناخد بالنا من نقطة، انه احنا قلنا اتفقنا قبل كده في الدروس اللي فاتت انه les verbes du premier groupe et les verbes du deuxième groupe ont une règle de conjugaison. احنا اتفقنا قبل كده انه الفيربات اللي هما premier group وفيربات deuxième group عندهم قواعد نمشي عليها في لما نيجي نعربهم، وهي احنا لو عرفنا الترمينيزون بتاع الفيرب دو بروميير جروب وفيرب دو دوزيام جروب مش هيبقى عندنا اي مشاكل، لان كل الفيربات هتاخد نفس الترمينيزون في الاخر بتاع البروميير جروب. كل الفيربات اللي بيخلصوا ب ER الا اللي، والفيربات اللي بيخلصوا ب ER 75% منهم دوزيام جروب، ودولت اللي هيمشوا على القواعد. في 25% من الفيربات اللي بالاي ار دولت بيروحوا تروازيام جروب، وهنشوف ازاي ممكن قواعدهم ازاي وازاي ممكن نفرقهم عن الدوزيام جروب. احنا برضو لما اتكلمنا قبل كده عن الكونجوجيزون انا قلت لكم انه في الفرنسي عندنا 36 طن، يعني عندنا كتير جدا في الكونجوجيزون، بس عشان انتوا لسه بتبتدوا تتكلموا فرنسي مبتدئين، فاحنا لو عرفنا الطن بس دول اللي قدامنا اللي هم 6 طن دول اللي في الورقة اللي قدامنا او السلايد اللي قدامنا، لو احنا عرفنا ال6 دول ممكن نتكلم فرنسي بمنتهى السهولة، مش محتاجين لل36 التانيين إلا لو خدنا حاجة أدفانس أكتر. فإحنا دلوقتي اللي إحنا شغالين عليه. Alors, moi ce que je voulais dire en français, que je vous avais parlé de 36 temps de verbes en français. Mais comme vous êtes des débutants, vous n'avez pas besoin d'apprendre tous les temps des verbes. Il vous suffit de connaître les 6 temps qui sont devant nous sur ce slide-là pour savoir parler le français et bien vous débrouiller. Vous aurez les autres temps quand vous allez apprendre ou bien quand vous serez dans une, disons, une période avancée. D'accord? Bon. Alors, quels sont ces temps-là qui pourront nous dépanner et nous pourrons parler bien le français؟ ايه هما بقى الأزمنة دي اللي هتخلينا نتكلم فرنسي؟ عندنا le présent الحاضر، l'imparfait الماضي الغير مكتمل وهنشوفه في الإكزامبلات لما نوصل له، le passé composé الماضي المكتمل، le futur المستقبل، le passé récent يعني الماضي اللي لسه خالص حالا دلوقتي يعني من ثانية، le futur proche يعني المستقبل القريب. دلوقتي زي ما انتوا شايفين هنبتدي verbe du deuxième groupe qui se termine en IR. Comme nous avons pris le présent du premier groupe, nous allons prendre à présent le présent du deuxième groupe. يعني احنا شغالين دلوقتي على البريزون، اخدنا بريزون بتاع اول جروب، دلوقتي هناخد البريزون بتاع تاني جروب. Si vous remarquez les lettres écrites en rouge، لو لاحظتوا الحروف اللي مكتوبة بالأحمر، alors ces lettres-là sont à la fin du verbe conjugué. الحروف دي مكتوبة في آخر الفعل الكونجوجي يعني اللي احنا هنعربه. Alors nous avons ici، لو احنا عرفنا دي اسمها terminaison، لو لاحظتوا
هتلاقوا الترمينيزون بتاع الثلاث فيربات هي. Si vous remarquez, cette terminaison est la même pour les 3 verbes. وبرضك بنفس الطريقة أي verbe du deuxième groupe هعربه بنفس الطريقة دي وهيبقى صح جدا عشان ما أعقدش نفسي واحفظ على الغايب. تمام. Donc nous avons aujourd'hui le présent de l'indicatif pour les verbes du deuxième groupe. دلوقتي هناخد البريزون de l'indicatif بالنسبة للفيربات اللي هي في الدوزيام جروب. On dit je choisis IS. احنا بنحفظ بالطريقة دي. اجي انا مثلا اخد فيرب choisir واحفظ بالطريقة دي. اقول الفيرب واقول الترمينيزون بتاعته. فبقول ازاي بقى؟ Je choisis IS. Tu choisis IS. Ils, elles ont choisi IT. Nous choisissons I2SONS. Vous choisissez I2SEZ. Il avec S, elle avec S, choisissent I2SENT. بنفس الطريقة هنبص على verbe finir. choisir يعني يختار. finir يعني يخلص الواجب بتاعه، يخلص أكله، يخلص التدريب. finir. D'accord? Alors, je vais dire هنقول je finis IS. Tu finis IS. Ils, elles ont fini IT. Nous finissons I2SONS. Vous finissez I2SEZ. Il avec S, elle avec S finissent I2SENT. بنفس الطريقة هاخد verbe remplir. remplir يعني بملى كوباية مية، بملى الإزازة، بملى أي حاجة، بملى قلم الحبر بتاعي. alors remplir. je remplis IS. tu remplis IS. Ils, elles ont rempli IT. Nous remplissons I2SONS. Vous remplissez I2SEZ. Il avec S, elle avec S remplissent I2SENT. D'accord? Alors, de cette manière, en étudiant le verbe, j'ai précisé la terminaison et je l'ai bien appris. أنا بالطريقة دي وأنا بقرا الفيرب بحاول أحفظه، هعيد تاني الترمينيزون اللي بالأحمر وأكون أنا حفظتها خلاص. Alors, si on remarque, لو لاحظنا, tous les verbes du deuxième groupe ont la même terminaison. كل الفيربات اللي هما بتوع الدوزيام جروب عندهم نفس الترمينيزون النهاية اللي هي بالأحمر. au temps présent. كلهم في التون présent. et الترمينيزون je IS, tu IS, il, elle, on IT, nous I2SONS, vous I2SEZ, il avec S, elle avec S, I2SENT. يبقى أنا بعد لكم تاني إنه أي فيرب في الدوزيام جروب اللي بيخلص بالإي لو أنا حفظت الترمينيزون اللي بالأحمر خلاص ممكن أي فيرب تاني آخره إي دوزيام جروب
بحط له في البريزون نفس الترمينيزون دي وبيبقى صح. Alors, nous allons voir ensemble un exercice. Il est déjà résolu. هنشوف مع بعض التمرين هنا، لكن انتم مش هتعملوه، هو already محلول. Alors, la première phrase أول جملة: Je choisis un cadeau pour la fête des mères. Je choisis يعني أنا بختار هدية عشان عيد الأم، فطالما جو يبقى الترمينيزون اس يعني اس جو اس. الجملة اللي بعدها numéro 2: Elle finit ses devoirs dans sa chambre. يعني هي بتخلص واجباتها في الأوضة بتاعتها. Numéro 3: Nous remplissons nos bouteilles avant d'aller en excursion. يعني احنا بنملأ الأزايز بتاعتنا قبل ما نطلع رحلة، لأن هنعطش أكيد. Vous choisissez les belles fraises de chez le fruitier. يعني انتوا بتختاروا الفراولة الحلوة، فراز فراولة، من عند الفاكهاني. Phrase numéro 5: Le public applaudit très fort aux acteurs. يعني الجمهور سقف جامد قوي للممثلين. Verbe applaudir. Numéro 6: Les enfants عملنا هنا liaison agissent sans réfléchir. الأطفال بيتصرفوا بدون ما يفكروا، ده verbe agir يعني يتصرف. Numéro 7: Tu atterris à 6h PM à l'aéroport du Caire. Tu atterrir يعني هتهبط، الطيارة بتهبط، فطبعا كل كمان الركاب اللي معاه بيهبطوا، هيهبطوا في الساعة 6 بعد الظهر PM ده بعد الظهر في مطار القاهرة. Numéro 8: La voiture aplatit le ballon en passant dessus. العربية aplatit يعني بططت، aplatir verbe aplatir، le ballon البالونة أو الكرة en passant dessus وهي فايتة فوقيها. بصوا هي كلمة لا بال كورة، le ballon البالونة، بس sometimes على الكور اللي هي بتبقى خفيفة شوية برضو بيسموها بالون. داكور؟ احنا كده خلصنا les verbes du deuxième groupe au présent. أنا النهاردة محضرة لكم conversation محادثة هتكون طبعا مفيدة جدا، لأني طبعا كل الناس في الغالب بتروح في ريستوران مطعم. أوكي؟ طب بس هنا المرة دي الواقعة دي مختلفة شوية، لأن هي مش بتتكلم عن 2 أصحاب. احنا هنا بنتكلم، انتوا عارفين انه في ناس بتقعد تشتغل متأخر في الشغل، يعني ميعاد الغدا بيكونوا هما في الشغل، يعني ممكن يكونوا بيتغدوا من برا مثلا، في معظم الأشغال بتخلص الساعة 5، فبيدوم بريك الساعة 12 بيروحوا ياكلوا يتغدوا. اوكي، وبعدين لما بيروحوا بيتهم بالليل على الساعة 6-7 بيتعشوا بس. فهنا الريستوران ده ريستوران جنب المكتب، على أساس إنه في البريك بتاع موظفين الساعة اللي بياخدوها بريك يروحوا يتغدوا. أوكي، اللي هي لانش أور. هنا في عندنا 2 موظفين، منى ولورا، هيروحوا يتغدوا، بس لسه لورا جديدة
فمنى بتوريها المكان وكده، توريها الريستوران اللي جنب الشغل عشان تقدر هي تيجي، حتى لو عايزة تيجي وحدها في اللانش اور تتغدى. أول حاجة بقى عندنا هنا بين قوسين مكتوب dans la rue، يعني لسه قبل ما يخشوا الريستوران. طبعا منى هي اللي هتتكلم، يبقى عندنا الاسم ونقطتين. منى: salut Laura, comment vas-tu؟ سلام يا لورا، ازيك؟ لورا بترد عليها: salut منى, ça va et toi؟ أنا ماشي الحال، وإنتي؟ منى: ça marche، ماشي. خلوا بالكم إنه كلمة ماشي ده أنا في الفيرب الأصلي يمشي يعني مارشي، يعني واحد بيمشي في الشارع، لكن احنا بنستخدمها برضو للظروف، بنستخدمها لحاجات كتير، الشغل ماشي كده، فبنقول سامعش، حتى بنقولها بالعربي. فمنى بتقول لها سامعش، فبتقول لها alors je vais te montrer un petit restaurant، لسه بتعرفها على المنطقة، هتلاقي هوريكي رestaurant صغير tout près du bureau، قريب من المكتب. Il y a une carte, un menu et un plat de jour. C'est bon et pas cher. في الريستوران ده في 3 حاجات. Une carte، يعني ايه une carte؟ الكارت اللي هي يعني انتي يعني في ناس بتروح الريستوران بتلاقيه بوفيه اوفير، يعني حاطين بوفيه كده والناس بتاخد صحون وتروح تغرف فيها، ده ليه سعر. اون كارت يعني في كارتة بقى، بناخد الكارتة دي انا بختار اللي انا عايزاه، بيبقى اغلى من البوفيه اوفير. ان منيو يعني عندهم منيو بتاع النهاردة، يعني النهاردة مثلا عاملين كذا حاجة بس بتوع النهاردة، فما حدش مثلا يطلب من الكارت مثلا فراخ بانيه، هي مش في المنيو، دفعوه اغلى. لكن لو خد من حاجة أصلا معمولة النهاردة عشان النهاردة، السعر هيبقى أرخص لأن عاملين هما كميات أكبر. ان بلا دو جور، يعني ايه بلا دو جور؟ في ناس ما بتحبش مثلا تاكل فراخ، مش عارفة، بانيه، روستو، حاجات كده، فبياكلوا بلا دو جور، يعني خضار ورز وممكن حتة لحمة أو فاكهة، فده اللي بيسموه بلا دو جور. بيكونوا هما مطبخين النهارده مثلا فاصوليا ورز ولحمه، بكره مش عارفه باميه كده يعني، فبلا دو جور اللي هو اكله اليوم، يعني ياخدوها دي ارخص حاجه في الريستوران. فمنى عشان قديمه في الحته دي بتقول للورا سي بون اي با شير، يعني اكله حلو ومش غالي. ده هما لسه ما كانوش دخلوا الريستوران، دلوقتي دخلوا dans le restaurant، جوه بقى في الريستوران. منى اللي بتتكلم مين؟ بتكلم لو جارسون. مين ده الجارسون؟ اللي هو الجرسون، اللي هو بالانجليش ويتر. فمنى بتكلم الجرسون بتقوله bonjour, qu'est-ce qu'il y a aujourd'hui؟ صباح الخير، عندكم ايه النهارده؟ يعني ايه النهارده ممكن نختاره؟ الجرسون بيرد عليها بيقول لها bonjour mesdames, le plat du jour c'est du poulet au riz. الطبق بتاع اليوم النهارده اللي هو ارخص حاجه هو فراخ بالرز. لورا بتقوله pour moi un plat du jour، عشان هاخد اوكي طبق اليوم. الجارسون بقى بيتكلم بيتجه لمنى وبيقول لها et pour vous madame، وعشانك مدام هتطلبي ايه؟ منى بترد je voudrais un steak frites. ستيك اللي هي اللحمة مشوية، فريت يعني مع بطاطس محمرة. البطاطس المحمرة اللي هي بالانجلش فرنش فرايز، هي بالفرنساوي اسمها بام فريت، وطبعا هو جوه الريستوران بتختصر تقول له فريت على طول. الجرسون داكار et comme boisson، طيب ده الأكل، هتشربوا ايه بقى؟
على فكرة فرنسا هما بيشربوا النبيت زي المية بالظبط، يعني هما بيشربوا النبيت بدل المية، فدي حاجة عادية بالنسبة لهم على الغداء على العشاء أي وقت. فبيقولوا والنبيت على فكرة ده بيحرق الدهون جامد قوي، فبيقول لهم احنا عندنا دو فان نبيت، دو لو مية، دو جو عصير، دو بيبسي اللي هو صودا اللي هو soft drinks. Laura, non, pas de vin pour moi. Je voudrais de l'eau. لورا قالت لا أنا مش عايزة نبيت، أنا عايزة مية. فمنى قالت له alors de l'eau، خلاص يبقى كلنا نشرب مية. alors de l'eau s'il vous plaît، من فضلك. une carafe. كراف احنا هنا عندنا خلاص، يعني ساعة ما طلعت الباتلز بتاعت المية، ازايز المية بوتايدو اللي هي الاو مينيرال المية المعدنية، ما بقاش ناس كتير بتستعمل كراف. الكراف دي اللي هي الشفشق، ممكن بيكونوا عاملين تلج في الفريزر، بيحطوا التلج ده مع المية بتبقى مية ساقعة، فبتتحط في حاجة ازاز كده او ممكن معدن اسمها كراف شفشق. Le garçon, le waiter. Et comme dessert, mesdames. طب انتوا دلوقتي قلتولي على الغدا واللي هتشربوه، طب مش عايزين تحلوا؟ فقال لهم nous avons de la crème caramel. عندنا كريم كراميل، des fruits فواكه، de la crème glacée. crème glacée يعني آيس كريم، et des gâteaux. عندنا جاتو. لورا بتقول له pour moi une crème caramel، عشاني أنا عايزة كريم كراميل. منى et pour moi un gâteau aux fruits، وأنا بقى عايزة جاتو بالفواكه. après 15 minutes بعد ما فات 15 دقيقة الجرسون جه قال لهم voilà votre commande est prête، اهي الطلبية بتاعتكم جاهزة، يعني جاهز لهم كل الأكل. لورا خلاص حطوا لهم الأكل ومشي، فلورا ومنى بيتكلموا. لورا بتقول لمنى tu as raison منى، إني معاكي حق يا منى، le repas est délicieux، الأكل طعمه حلو قوي منى، et les prix sont très abordables، والأسعار abordable يعني مش غالي، في متناول الجميع. لورا بترد عليها il est aussi tout près du bureau، c'est un avantage. لورا بتقول لها هو كمان قريب قوي من المكتب، ودي ميزة، avantage ميزة. منى c'est exactement les raisons pour lesquelles، هي دي بالظبط الأسباب اللي بسببها أو عشانها je suis cliente dans ce restaurant، أنا زبونة في الريستوران ده depuis plus que 2 ans، من أكتر من 2 سنين. طبعا هما معندهمش غير ساعة بريك، فلورا عشان تظهر على الساعة فبتقول لمنى nous devons quitter dans 10 minutes، لازم نمشي بعد 10 دقايق بالكتير يعني. فمنى ندهت الجرسون garçon l'addition s'il vous plaît. l'addition يعني الفاتورة، الحساب. أنا قلت لكم الكلام ده فاكرين في الأول لما كلمتكم عن الجمع والطرح. فلاديسيون s'il vous plaît يعني الفاتورة. فالجارسون بيقول لها، جاب لها الفاتورة وبيقول لها le montant total de l'addition، المبلغ الإجمالي بتاع الفاتورة est 32 euros، 32 euros. فمنى بتديله الفلوس بتقول voici 35 euros et gardez le reste. قالت له هما 35 يورو وخلي الباقي. كان ممكن تقول له le reste أو le change يعني الفكة. فالجرسون بيقول لها merci mesdames et bon après-midi. merci سيداتي mesdames et bon après-midi، وإن شاء الله مساء خير يعني. طيب
احنا كده هما خلصوا غدا وماشيين، وانا كمان خلصت اللسان وهقفل. قبل ما اسيبكم اقول لكم انا انبسطت قوي ان انا كنت معاكم، وان شاء الله كده تكونوا انتوا كمان انبسطتوا من اللسان، ويا ريت انكم تعملوا لي اشتراك في القناه. Mille merci les amis, je suis très ravie qu'on ait passé ensemble ces quelques minutes et j'espère que vous allez vous abonner dans ma chaîne. Merci et à la prochaine. Au revoir. Il y a toujours du bonheur dans l'air pour ceux qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas, de Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris dans tes bras.